بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد البابلي ودرس جديد من دروس الفوتوشوب. النهاردة هنتعلم ازاي نقدر نعمل تصميم تجاري زي ده، وازاي نقدر نعمل انحناء صفحة زي دي او بانر من فوق بالشكل ده، بحيث ان يكون شكل التصميم بتاعنا كويس. خليكم معنا. زي ما انتم شايفين انا شفت التصميم ده على الفوتوشوب وعجبني بصراحة، وتحية كبيرة للشخص اللي صممه، وانا بستأذنه ان احنا نتدرب عليه علشان نقدر نعمل زيه. بصراحة التصميم شدني لأن شكله بيكون كويس. شكل الانحناءات دي في التصميمات التجارية عموما بيكون ملفت شوية للنظر، والبانر ده مع الظل بيكون شكله كويس. وبصراحة في ناس معانا في الجروب احتارت ازاي تعمله، لأن أنا بعته للجماعة الأول على أساس إن هم يصمموا زيه. في ناس كتير معرفتش تعمل الانحناء ده أو ما ظبطتوش. النهاردة هنشرح ازاي إن احنا نعمل تصميم زي ده. طبعا مش عيب خالص ان احنا نقلد تصميمات موجودة على النت، وخصوصا لو احنا لسه مبتدئين او في طريق الاحتراف. ده بيخلينا ان احنا يكون عندنا تغذية بصرية وتغذية فكرية كبيرة، وعندنا افكار كويسة نقدر ان احنا نصمم بيها شغل خاص بينا بعد كده. اول حاجة انا بشوف مقاس التصميم كام. مقاس التصميم هنا 38 سنتي في 38 سنتي، ريزوليوشن 72 بكسل على الانش. فبروح افتح ملف جديد واعمل نفس المقاس اللي هو 38 في 38 في 72 بكسل على الانش، واعمل كرييت. باجي على الخلفية اعمل لها تحرير او بشيل القفل اللي عليها علشان تبقى طبقة، وبعد كده اختار مثلا اللون الازرق زي ما هو موجود في التصميم، ايا كان الدرجة. وبعد كده بضغط على Alt Delete علشان الون الخلفية بتاعتي. بعد كده علشان اعمل الصفحة البيضة دي والانحناء بتاعها، بروح على الشيبس واعمل شيب كبير، اسيب مكان بس للجزء الاسفل، واشيل اي ستروك حواليه واخلي التعبئة بتاعته لونها ابيض. تمام. بحول السمارت اوبجكت اعمل لها ريسترايز لاير بحيث ان انا اقدر اشتغل عليها براحتي زي ما انا عايز. باجي على البين تول واحاول ان انا اعمل خط منحني بالشكل ده، كأنه انحناء للصفحة. تمام. احدد المكان ده علشان انا مش محتاجه، واعمل make selection، وبعدين اعمل delete. اصبح عندي الجزء ده من الصفحة زي ما يكون مقطوع. ابدأ بعد كده اعمل جزء تاني علشان كأنه هو الانحناء بتاع الصفحة. اعمل خط مثلا نفترض زي كده، واديله برضو انحناء شوية كأنه صفحة منحنية. طبعا التصميم ده لو اتعمل على الاستليتور هيكون سهل جدا جدا جدا، لأن الأدوات في الاستليتور مخصصة للموضوع ده، وفيها التحكم في الانحناءات زي كده بيكون أكتر سهولة وسهل جدا. تمام. زي كده أحدد الجزء الخارجي ده وأقطع الجزء ده أو أعمل له ميك سيلكشن. طبعا أنا جالي سؤال النهاردة بخصوص اللاير فيا كات واللاير فيا كوبي ليه ما بتظهرش لما بضغط عليها كليك يمين. لأن أنت مختار البين تول او مختار اي اداة تانية، لازم تكون مختار السلكشن تول او اللاسو تول. ساعتها لو ضغطت كليك يمين جوه التحديد هيجيلك layer via cut او layer via copy. بعمل layer via copy، هلاحظ ان هو ظهر لي الطبقة دي زي ما انتم شايفين لوحدها. تمام. بس بقت جوه التحديد. علشان تظهر كأنها منحنية بضيف طبقة ما بين الطبقتين جديدة علشان اعمل عليها ظل. والظل انا بعمله بالفرشة زي ما احنا اتعودنا قبل كده. باجي اختار اللون الاسود واختار الفرشة، واضغط على مفتاح الالت من الكيبورد وكليك يمين بالماوس، واقدر لو انا رحت يمين وشمال اكبر حجم الفرشة وفوق وتحت، ازود الهاردنس
او نعومة الفرشة او اقللها كده فوق وتحت وانا ضاغط الت وكليك يمين بالماوس، وكده يمين وشمال وانا ضاغط الت وكليك يمين بالماوس. طبعا بقلل الهاردنس خالص وبزود حجم الفرشة شوية، وباجي على الطبقة اللي تحت دي اعمل لها تحديد علشان مرسمش بره الطبقة. بدي ظل بالشكل ده، واجي اعمل الاوباسيتي بتاعته اقل شوية، ممكن ازود الظل من هنا شوية، وممكن اجيب اداة المسح علشان امسح الظلال اللي انا مش محتاجها بالشكل ده. بعمل كنترول دي علشان الغي التحديد وارجع للطبقة الصغيرة اللي هي دي، اعمل لها تحديد مع كليك بالماوس وافتح عليها طبقة جديدة علشان ارسم عليها ظل بالفرشة ويكون خارجي بالشكل ده. برضو اقلل الاوباسيتي بتاعته شوية، بيطلع معايا الشكل ده كأن في صفحة منحنية. طبعا انت بتظبط زي ما انت عايز، يعني انا كنت عاملها قبل كده بالاسلوب ده. طبعا عملت الشغل، يعني عملت الدرس كله قبل ما ابدأ فيه علشان اشرح لكم بالظبط ازاي اتعمل. ده التصميم الاصلي، ده اللي انا عامله، ده اللي احنا شغالين عليه. ممكن تقلل الانحناء او تخلي القص اقل شوية زي ما انت عايز، بتخلي الشكل زي ما انت عايز. باقي بعد كده البانر اللي فوق برضو بيكون سهل، ممكن اعمل شيب مستطيل كده شوية. طبعا بشيل الستروك بتاعه واخلي اللون الداخلي ايا كان، ممكن مثلا بالاحمر. تمام. اعمل كنترول تي واحاول ان انا ارفعه فوق في الكورنر بالشكل ده، وبعدين اضغط على الشبكة دي واحاول ان انا اسحب الاطراف شوية عشان يبقى شكله منحني اكتر. طبعا الجزء اللي فوق ده عشان يملى الفراغ اضغط يس، احاول ان انا احركه زي ما انا عايز. بعد كده بعمل له دبليكيت من كنترول جي واغير لونه، دبل كليك، اقف مثلا على الطبق الرمادي واحاول ان انا احركه ورا شوية واقلبه سنة كده بالشكل ده، واخد منه طبقة تانية كنترول جي واغير لونها بنفس لون الخلفية واحركها شوية لفوق، وبرضو اقلب التحديد شوية علشان ما يبقاش بنفس شكل الطبقة اللي تحته. اديلها مثلا ممكن شادو شوية كده، نفس الإفكت أسحبه، أضغط مفتاح الألت مع الماوس وأسحبه على اللي تحته، وأحاول إن أنا أكبر الطبقة دي شوية برضو، بس المرة دي مش هعمل لها ظل زي اللي فوق ده لأن أنا عايز الظل بتاعها بيكون كبير شوية. فأنا هعمل طبقة جديدة ما بينها وما بين الطبقة اللي تحتها، وأجي على أداة الفرشة زي ما قلنا قبل كده وأرسم ظل بالشكل ده. أقلل برضو الأوبسيتي بتاعته شوية. يكون بالشكل ده. باجي بعد كده بحط أيقونة الفوتوشوب. يعني مثلا عشان انزل ايقونة الفوتوشوب بكتب فوتوشوب ايكون. طبعا مش هقول لكم ازاي يعني تبحثوا عن الصور. طبعا تخلي تحت الظل علشان تديك شكل افضل. بعد كده بتكتب عليها زي ما انت عايز، كتابة عادية جدا ما اظنش ان فيها صعوبة. اعتقد ان الجزء كده الصعب اللي هو ازاي نعمل الانحناء وازاي نعمل
البنرات اللي فوق دي انتهى، مبقاش صعب علينا. لو مثلا عايزين نعرف ازاي احنا رسمنا الشيب ده، طبعا الاشكال دي بتكون في الإليستريتور اسهل بكتير، لكن في الفوتوشوب بتبقى يعني بشكل اعقد شوية. انا بختار الراوندد ريكتانجل اللي هو مربع اللي هو مدور الاطراف، واحاول ان انا طبعا اديله اللون اللي انا عايزه، واشيل الستورك او اخليه بنفس اللون، واجي على التدويرات دي بختار أداة الدايركت سيلكشن تول. باجي مثلا على نقطة زي دي، أحاول إن أنا ألغيها خالص من البين تول، واخد الكونفيرت بين تول، دي بتعمل لي زاوية قايمة. لو أنا اخترت البين تول نفسه هلاحظ إن هو اتحول لعلامة سالب، يعني حذف النقطة دي. مجرد إن هي اتحذفت بتعمل لي يعني بتسيب مكانها، فبالتالي هتبقى منحنية، فلازم أرجع تاني للكونفيرت بوينت تول، دي بتخلي أي نقطة عندها زاوية قايمة بالشكل ده، واسحبها بس لتحت شوية مع الكنترول، بحيث طبعا علشان اشتغل على خط مستقيم بظهر المسطرة كنترول وار زي ما انت شفتوا، واسحب منها خط بالشكل ده علشان اقدر امشي عليه الخط بتاعي. كده الخط بتاعي مستقيم. اسحب الخط بتاع المسطرة لفوق، خلاص مش عايزه. كده اصبح عندي المربع ده جزء مربع وجزء دائري، اقدر اكتب فيه زي ما انا عايز. عشان تنزل الشكل ده من على النت بتكتب certified او certification فيكتور، اي حاجة انت عايزها بتبقى بشكل رسمة كده بتكتب فيكتور بعد اسمها، فبالتالي بتنزلها لك بشكل فيكتور. طبعا انا نزلتها كان لونها اسود. جبت اداة الممحاه او الماجيك اريس تول. الماجيك اريس تول بتمسح الخلفية بتاعت الصورة اوتوماتيك، يعني زي كده خلاص بقت الصورة بالنسبة لي PNG او طبقة. ف باخد الجزء ده علشان ألونه، بضغط كنترول وكليك عليه، وبعد كده أختار اللون اللي أنا عايزه، مثلا نفترض الأزرق، وبعدين أضغط على Alt وديليت علشان يحول لي اللون بالشكل ده. لو أنا عايز لون الخلفية يبقى كنترول وديليت، لكن الفور جراوند Alt وديليت. بضغط كنترول دي علشان أشيل التحديد، وبعد كده أسحب الأيقونة أو اللي أنا اشتغلته على التصميم بتاعي، وطبعا Alt كنترول تي علشان أحجمها، وشيفت مع Alt علشان أصغر الطبقة. طبعا انتوا عارفين الكلام ده، لكن أنا بشرح للناس اللي مش عارفة. بكمل. الأشكال دي بتكون شكلها لذيذ في الخلفية، هي مش متلاحظة لكن بتدي شكل كويس. ممكن انت تنزلها من على النت وتركبها في الخلفية، أو تعملها بالشيبس. طبعا بتختار الكاستم شيب، وبعد كده تختار الشكل اللي انت عايزه. يعني ده مثلا شكل سهم انا مختاره اللي هو ده، وده شكل الكأس او الفوز اللي هو ده. اي اشكال بتوحي بالنجاح تقدر ان انت ترسمها. طبعا انا رسمها زي ما انتم شايفين، اللي هي دي كلها في جروب. اخدها على الخلفية بالشكل ده، وانزل الجروب فوق طبقة الخلفية مباشرة، بيكون شكله لذيذ وبيملى فراغ، بيكون شكله كويس. كده التصميم بتاعنا انتهى النهاردة. لو في اي استفسار سيبوهولي تحت الفيديو وانا هرد عليه ان شاء الله فورا. ولو عجبكم الفيديو دوسوا عليه لايك، ولو عجبكم اكتر وحسيتوا ان هو مفيد وعايزين تشاركونا في الافادة اعملوا مشاركة علشان الناس تستفيد منه، واشتركوا معنا في القناة علشان يجيلكوا كل الدروس الجديدة ان شاء الله. واشكركم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.